السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنتكلم عن موضوع مهم جدا وفي ناس كتير بتسألني عنه، وهو ازاي نخلي العصافير تنتج بسرعة وتنتج كويس جدا. هقول لكم كل الاسرار اللي انا شخصيا بعملها وبتجيب نتيجة ممتازة معايا، فتابعوا الفيديو للنهاية عشان ما يفوتكوش اي نقطة مهمة. اول حاجة لازم تبدأ بيها هي اختيار الطيور الجاهزة للإنتاج اللي صحتها كويسة. يعني تختار ذكر وانتاية بالغين، شكلهم نشيط، ريشهم ناعم، عيونهم لامعة ومفيش أي علامات مرض عليهم. كمان لازم تتأكد إن الذكر جاهز بيغرق كتير، والنتاية بتدخل العش وتهتم بيه. دي أول خطوة مهمة جدا، لأنك لو بدأت بطير مش جاهز مهما عملت مش هيحصل إنتاج. نيجي بعد كده للمكان. لازم يكون المكان هادي، مفيهوش دوشة ومفيهوش ريحة دخان أو بخور أو أي مواد تنظيف. كمان مفيهوش أي حشرات أو فيران أو حتى براس. أهم حاجة التهوية تكون كويسة والإضاءة معتدلة، يعني لا ضلمة ولا نور جامد طول اليوم. العشوش لازم تكون نظيفة ومريحة، ويفضل تحط شوية نشارة خشب خفيفة من تحت. تالت حاجة الأكل والتغذية، ودي بقى أهم نقطة. التغذية هي المفتاح الرئيسي للإنتاج الغزير. لازم تقدم لهم أكل متنوع، زي خلطة الحبوب الأساسية من بلقم وفلارس ودنيبة. بعدين بيض بالبقسماط، هتجيب بيضة مسلوقة مهروسة وتحط عليها بقسماط مطحون مرتين في الأسبوع. خضار زي الجرجير والبقدونس والخس، وعظمة الحبار أو السيبيا دايما تكون موجودة في القفص للكالسيوم. كمان ممكن تضيف ألف د 3 ه، وده فيتامين بنضيفه مرة كل أسبوعين 3 أيام متواصلة، لأنه بيساعد على الخصوبة والتزاوج. لما تلاحظ الذكر بيغرد حوالين النتاية وبيأكلها، دي أول علامة إنهم بدأوا يدخلوا في مرحلة التزاوج. بعد كده النتاية بتبدأ تدخل العش وتقعد فيه فترات طويلة، بعدها بأيام بسيطة هتلاقي أول بيضة. خليك دايما هادي، ما تفتحش العش كتير وسيبهم في أمان. أهم حاجة تحافظ على الهدوء عشان العصافير ما تتوترش وتسيب البيض. الأخطاء اللي بتمنع الإنتاج: في ناس كتير بتغلط غلطات بسيطة بتأخر الإنتاج، زي تغيير مكان القفص كل شوية، فتح العش الكتير، تغذية ضعيفة، عدم وجود ضوء كافي. لو تجنبت الحاجات دي هتشوف فرق رهيب في الإنتاج خلال فترة قصيرة جدا. والسبب ورا الإنتاج الكتير اللي شفتوه عندي في المزرعة هو إني لما بربي مش ببدأ بجوز واحد، دايما ببدأ بكذا جوز عشان يشجعوا بعض على الإنتاج. والجوز اللي ما بيشتغلش أو بيأخر في الإنتاج لما بيلاقي كل اللي حواليه يشتغلوا بيشتغل هو كمان بعد فترة قصيرة جدا. وكمان في سر مش كل الناس تعرفه، وهو إني بشغل أصوات تزاوج في المزرعة عندي بتحفز الذكور على التزاوج، وفعلا بيبدأوا يشتغلوا بعد ما يسمعوا الصوت ده على طول. وهسيب لكم الصوت في الفيديو هنا عشان تشغلوه عندكم وتقولوا لي رد فعل طيوركم ايه لما سمعوه لأول مرة. ما تنسوش تحفظوا الفيديو ده عشان ترجعوا له وقت ما تحتاجوه، وتشغلوا صوت لعصافيركم بدون ما تحتاجوا كل مرة تفتحوا نت. وده كان كل اللي انا بعمله عشان العصافير عندي تنتج وتكون صحية. لو استفدت من الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس، واكتب لي في الكومنتات نوع العصافير اللي عندك ايه وهل بدأت تنتج ولا لا. ودلوقتي هسيبكم مع الصوت اللي انا قلت لكم عليه.